باي انا شهاب مقدمي اصيل ولاية قفصه، خو خالد المقدمي اللي يخدم في جربه اللي صارت له البارح، تسمع فيها؟ اي معك. ايه. الله يخليك، يخدم في اوتيل يابيس presque عنده جمعتين في الاوتيل هذا، و ça fait longtemps خدم في جربه sécurité presque عنده 11 سنة 12 سنه. كنت انه هو معناها يخدم في الاوتيل، وثم هذه اسمها معناها صابرين قبونتيني، هذه معناها نائبة مجلس الشعب عن نداء تونس، معناها عن ولاية أريانا، اللي هي معناها résidence مقيمة في الاوتيل هذا اوتيل الياديس. كانت السهرية هو صاحبها هذا اسمه معناها احسان هكا الوكيل je crois هكا. يا اخي معناها حبت تطلعوا لل chambre نتاعها اللي هو ممنوع، ماهوش résidence، ماهوش مقيم في الاوتيل، يسهر برا، يسهر في ال boîte في ال piscine في ال café maure، لكن معناها باش يطلع معها لل chambre ممنوع. منحها قال لها لا راهو ممنوع اختي، راهو اسمع معناها الاجراءات القانونية ما تخولوش باش يطلع. ياك بدات تسب وتعاير، وانا معناها ما في نائبه مجلس الشعب كذا وعند حسانه، وتسب فيه وتعاير وتدفل عليه، هذه بشهادة اصحابه اللي يخدموا معاه اللي هما عاملين وقفه احتجاجية في جربه déjà توا. وهذا اللي صار، مشيت معناها قامت بالمعناها بالاجراءات معناها ودخلت بحكم الحسانه. راشد خويا تسمع فيها؟ واضح واضح. الله يخليك، معناها مشيت شكات به معناها في مركز معناها جربه ميدون، ووقفوه وبدا غاديك هندلوا فيه ويضربوا فيه، على خاطر هي كذبت عليه، ما قلت لهمش هي الحكاية فيها وفيها وفيها. ما فهمش حتى واحد يقول راني معناها مظلومة، اكيد باش تولي هي مظلومة وهو ظالم، وبدوا يسبوا فيه ويعايروا كذا، اللي هي حتى اعوان الامن معناها فما شكون شاكيه بهم ومغلطتهم، المعلومة اللي وصلت لهم غلطه ماهيش صحيحه. وهذا اللي صار خويا تو معناها موقوف، وقاعدين تو معناها خارجين دعاية انه معناها ولا تبع المرزوقي وقبل تبع النظام على تبع النهضة، معناها ونحن لا علاقة يا ودي لا بالنهضه لا بالنداء لا بالمرزوقي، وهم حبوا يدخلوها يردوها امور سياسية لغاية في نفس يعقوب، هذيك حساباتهم هم الله اعلم، لكن ماهوش صحيح. هو تو مازال موقف معناتها؟ مازال موقف في مركز جربه ميدون غاديك، مازال موقف، ولا معناها شاكي فما حتى شاكي بجماعة اصحاب اخرين، وشاكي حتى معناها فما معناها رئيس مركز جربه ميدون، وشاكي بواحد اخر معناها تعرف بوليسي، والدنيا قلبتها على ما فما حتى شيء اللي هي غلطه. normalement اللي نعرفه اللي يغلط يعتذر يقول الله غالب راني غلط، مش يزيد معناها غلطه يصلحها بغلطه. راهو باهي، عندكم شي رسالة معناتها شنو تطالبوا بالضبط؟ والله رسالتنا نحن توا déjà نحن هنا موقفين شركة فوسفات قفصه معناها محبسينها، عرشنا وجماعه معتمديه المجال الكل محبسينها، اتصلوا بينا معناها تعرف معناها من تونس ومن طلع من كل من البلاصة، نحن ماناش مسيبين معناها شركة فوسفات قفصه، وعندنا وسيلة ضغط اللي هي بالحق شركة فوسفات قفصه يسيبوا خويا غاديكا باش نسيبوا نحن، ما فهمش نحن هنا مازلنا شادين صحيح ومكبشين باش نحبسوا باش نوقفوا البلاد، وممكن تتطور الحكاية لين تولي حتى معناها تعرف ممكن معناها تتطور حتى الحكاية تولي حتى معناها ضربات جوع، وممكن حتى معناها عصيان مدني. وخويا وربي قادر خير، واللي هارب من الصلح ربي يحوجك ليه.